قول شو عندك؟ بكرة مثل هالوقت تليفوني بده يكون عم يرن، نور بدها تكون عم تحكي معي من الشارع، من نص بيروت، من بين الخلق والعالم. على جتتي هيدا الحكي. والله على جتتك، على كوم جتت. أنا هذا اللي عندي. إذا أنت بدك تلعب بدماتك وقف بوش هالبنت لشوف. بعد ما بتعرفني أنا مستعد أفتح جبهة بوجهك. لا لا، الجبهة هي شغلي أنا، ما شغلك أنت. تخليك بالوراق والاجتماعات والقصص الصغيرة. أنا عم حكيك هالحكي لأنه هالقصة هي ما منيحة لسمعتك. ها؟ ما تتحداني، عم نبهك. لك شو غير رقم الصبغة؟ ها؟ مكيلحة وعم ترصف وعاطية على بيتنجاني. ما معك كتير وقت، يلا.